75,834 divided by 7. 1083. لحظة لحظة لحظة. 389 divided by 7. يلا عباس. 341.28571.2857. 11429. اسمي أحمد دعو، طالب سنة أولى طب بجامعة بيروت العربية وتلميذ Genius Map من 4 سنين. برنامج ال Genius Map مش بس للحسابات، وإنما بيطور دماغ التلميذ على كل الاختصاصات. وهيدا أنا متفوق باختصاصي الطب البشري بجامعة بيروت العربية. Genius Map عم تتبارى مع مؤسسات مختلفة، يعني مش وكالة موزعة وبيجوا بيتباروا مثل غير بطولات بينحكى عنها. شاركنا ب 18 تلميذ، أخذنا مرتبة أولى ومرتبة ثانية و15 مرتبة champions واللي هي أعلى من المرتبة الأولى، والأهم منهم 4 فئات تحدينا عليهم، أخذنا فيهم champion of the champions. هذا شيء ما بيتفوق، الفرحة اللبنانية، الدموع، البكي. Genius Map بإدارة الدكتور هادي حمزة قدرت تحقق اليوم لأكبر مسابقة سوروبان ليوم واحد فقط. 7 2 minus 9 4 5 minus 8. من 20 رقم جوابها 7 وراح نتأكد الجواب صحيح. بفضل هال program قدرت اتفوق على الصعيد الاكاديمي، وبفضل هذا التفوق قدرت احصل على منحة من جامعة بيروت العربية. انتو يمكن ملائكة من صنف الملائكة اللي نحن بلبنان بنفتخر فيكم. يعني اليوم اللي عم شوفه عم بحس حالي كتير صغير قدام هالعباقرة الصغار. أنا بحب هون قدامكم أولاً ارجع هني هادي وقول له انه وقعت التعميم اللي بجدد فيه ثقتي وكل املي. التشجيع اللي منحتنا اياه والثقة اللي منحتنا اياها العام الماضي بتعميم برنامج ال Genius Map على كل المدارس الرسمية والخاصة الراغبه بذلك، نوعد معاليكم، نوعد وزارة التربية انه نحن على هيدا الهدف وعلى هيدا الطموح. ابنكم طاقة متحركة تمشي على قدمين، احسنوا استغلالها ستدهشون العالم.